شو هالدنيا شو هالعالم، منين جتنا هالشوفات، شو هالدنيا شو هالعالم، منين جتنا هالشوفات. هذا معتر وهذا فقير، ما حدا شايف شو بيصير، هذا معتر وهذا فقير، ما حدا شايف شو بيصير. واللي ماشي الحيط الحيط، واللي ماشي عكس السير. شو هالدنيا شو هالعالم، منين جتنا هالشوفات، شو هالدنيا شو هالعالم، منين جتنا هالشوفات. هذا معتر وهذا فقير، ما حدا شايف شو بيصير، هذا معتر وهذا فقير، ما حدا شايف شو بيصير. واللي ماشي الحيط الحيط، واللي ماشي عكس السير. شو هالدنيا شو هالعالم، منين جتنا هالشوفات، شو هالدنيا شو هالعالم، منين جتنا هالشوفات. في الشوارع في الحارات، واللي قاعد على الشات، في الشوارع في الحارات، واللي قاعد على الشات، والكل بيستنى شوفات، والكل بيستنى شوفات. ولا هنية نايمة وانا عمالة بتقلد قلي. هنية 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 هنية، اسمعي، الليلة أنا وياكي بدنا نتكتكها، بدنا نخططها. بقول لك الليلة بدنا نتكتكها تكتك بالمخ، يعني بالعقل. فمش بقول لك بس هلقيتي انت قومي عشان احنا نظبط الدار. الله يرضى عليكي. اي خلص خير، شو في يا عوض؟ عوض؟ هنية هنية قومي فزي، قومي فزي. شو قلت؟ ايش في؟ ايش في؟ ايش في؟ شو قلتي؟ قولي شو قلتي؟ سمعيني اياها مرة ثانية في ثانية، شو قلتي؟ ايوه، شو قلتي؟ ايش في؟ قلت عوض، ما تخليش حلقتي انا وخطيب يطلع في الحارة، قلت عوض ولا ما قلتش عوض؟ انا هذا عوض اللي عمالك تحلمي فيه. الله يعوضها علي. الله يعوضها علي انا. بجيبك اياها بدك حلقتي، انا هو هذا عوض. يا ساتر يا ساتر يا ساتر، قلتيها طرف لسانك وسمعت وسمعت بدناي، انا هو ابو عوض. لا صح صح معي. لا انت شكلك انجنيت وبدك تجنني بعد. انت صاير تخربط باسمك، جوزي انت صابر. اسمعي شوف تقعديش هلقيت تتخوت علي، قلت عوض ولا ما قلتيش عوض؟ قلتيها قلتيها، انا هو ابو عوض. يلا قولي فهميني. قومي جهز البيت، حضر الاغراض، بدنا نجيب الكنبيات، بدنا نجيب السجاد، بدنا نجيب القيامة. قومي هنية. انت مصر تقتلني يا هالزلمه، مصر تقتلني. الدار ونظفتها، الطبيخ وسويته، شوفي اتركني بحالي. الشمس لسه طلعت. تحركي هنية، بقول لك فزي يعني فزي، قومي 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 قومي. حاضر يلا هلا هلا بقوم، يلا روح. ما قومي يلا يلا قومي قومي عشان نحضر، قومي ما فيش وقت. حاضر يلا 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 تحركي. يلا اسم الله عليك، اسم الله عليك، اسم الله عليك، اسم الله عليك، اسم الله عليك. يلا هنية جهزي لي حالك. حاضر يا صابر، هلا بقوم، روك شوي. اف الله يفتحها بوجهي بس. ها الو صابر، شو بدك؟ يا زلمة وين عوض يا زلمة؟ مالك مسطر فيه؟ بقول لك شو بدك؟ الله يلعن عوض على ساعة عوض. يا زلمة قلت لك انا هلقيت مشغول، بديش انزل على القهوة، لا بدي اشرب شاي ولا بدي اشرب نسكافيه، شو بدك اياه؟ يا ولد بقول لك انا روح من هون يا ولد، يخرب بيتك على بيت اللي خلفوك، إلي ساعتين وانا عمال بنظف في الشارع، جاي عندنا يا عمي ضيف مهم، افهموا يا عالم. ايوه ايوه، مين؟ مين؟ هاني جاي. مرحبا، هنية موجودة؟ هنية هلقيت مشغولة. بدي اياها ضروري، بالله عليك نادي عليها. بقول لك هنية هلقيت مشغولة. وشو مشغولة يا زلمة؟ روح ناديها بسرعة. يا عمي مشغولة، بديش انا بديش حدا يسمعنا، جايين ضيف مهم. من ايمتى بيجي عليك ضيوف مهمين انت؟ بسرعة روح نادي لي اياها. مهم؟ مين جاي عليك؟ جايين اليوم ضيف مهم. مين هو؟ بده يجي عندي انا ضيف مهم، وعمالي بعمل في الترتيبات اللازمة عشان استقبله لهذا الضيف. يا زلمة جننتنا من الصبح وانت بتقول رجل مهم رجل مهم يا زلمة، يعني بتصوت مين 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 علينا الحارة؟ مين مين مين؟ بقدرش اصرح هلقيت واقول لكم انه هو اللي جاي عندنا. رئيس البلدية يعني، رئيس البلدية، رئيس بلديه، رئيس مخفر الشرطة، المحافظ، وزير مثلا. لا يكون جاي عليكم الرئيس. يا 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 اخوان، كل واحد الله يرضى عليه يرجع على بيته. بقول لكم هلقيت انا مش فاضي، صابر مشغول، في عندي مناسبة مهمة، جايين ضيف مهم. الله معكم، مع السلامة يا اخوان. كيف مع السلامة؟ بدنا نشوف رجل المهم يا زلمة، لابس كرافته وبدله. ايوه ايوه ايوه، تحلم انت. ايوه بده يجي. لا مش بالحاره يا اخوان، كل واحد رجل مهم بلا. يا اخوان كل واحد يرجع على بيته يا اخوان، خلص. يا بقول لك هلقيت هنيه مشغولة، هنيه مشغولة. روح نادي لي اياها بسرعة. بقدرش بقدرش يا جماعة، بقدر تحرجنيش انا، تحرجنيش اكثر من انا في الوضع اللي انا محرج فيه، نفسيتي تعبانة. بقول لك هلقيت جايين عندنا رجل يعني بده يجي. وين وينه؟ خلص يا بنت روحي على دار ابوك الله يرضى عليكي، قلت لك نظفت باب الدار وبديش حدا يوسخ. مع السلامة. مشغولة، قلت لك مشغولة، هنيه مشغولة، خلاص. حريت حالك الله يرضى عليك. ايوه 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 بالضبط، ايوه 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 ايوه، هذا حط لي اياها. يعطيكم العافية. صدقني يا اخويا صابر، انا واعوذ بالله من قولة انا اللي بعرف وين هذول المسائيل والناس المهمين بيحبوا يقعدوا. ما قلت لكش؟ ما انا السنة المرقت لما اجى علي وزير المجاري، هذه مرتي سعاد الله لا يمسيها الا بالخير، قال بدها تحط لي اياه على الكنبايه اللي على جنب، قلت لها ابدا ابدا الا الكنبايه اللي مقابله للطاقة عشان يطل على ماسوره المجاري. اي قوم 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 سوي لك شغله، قاعد لي هان. شو رايك هذه بدي اتركها هان؟ قيام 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 قيام. خير شو فيه؟ الله يسامحك يا اخوي صابر، انا مش قلت لك انه هدول الكنبيات بس للمدراء والوزراء والناس المهمين بلا مؤاخذة يعني؟ ما قلت لك مش قبل أكم من أسبوع أجاني نائب في التشريعي، هذا اللي بسموه محمد الزحمان، صدقني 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 ما خليته يقعد عليهن. طب انه انت يعني بلا مؤاخذة الناس مقامات يا اخويا صابر. يا اخوي عوض، يا اخوي عوض، الله يرضى عليك. شو في؟ انا مستعجل. طيب قوم حط ايدك في ايدي خلينا ندخلها السجادة. هي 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 مالك؟ هذه اخرتها يا ولد. قوم مع عمك صابر جوا السجادة. تعال يا بني تعال، ما ضلش وقت، اتحرك اتحرك اتحرك. قادر احمل حالي انا تقوم احمل سجادة، والله هزلت. سلكي يعني سلكي، اتكنس مش تملس. صابر ارفع لي اجرك. عيني رفعت. ايوه ثاني. عيني رفعت. زيح من وجهي. يلا يا ابني اتحرك اتحرك الله يرضى عليك يا خلصونا عادة. فوت يا ابني فوت فوت يا ساتر، عمهلك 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 عمهلك. ايوه دخل السجادة جوا على الصالون. والسجادة هاي لمين؟ هذه سجادة ست العوض. يلا يا ابني يلا يرضى عليك. كسرتها كسرتها. والاسكملة هاي لمين؟ اسكملة خالته العوض. على السريع على السريع، حركة حركة فيها بركة. يلا يا ابني يلا. ما على الاسكملة على الاسكملة. وهدول المزهريات لمين؟ مزهريات عمتو العوض. يلا يابا يلا يلا. ايوه هذا هذه حط لي على السفرة عشان ينقعدوا عليها. وهذا الكرسي لمين؟ كرسي سلفته العوض. يلا يا بني. ايوه عليك ليها على الحيط والمزهرية على الاسكملة. حركة حركة حركة. وهذول برضه لمين؟ هذول تبعك بنت خالته العوض. ايوه ايوه. عمهلك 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 عمهلك. هاي وصل المحروس. وهذا مين بلا زغرة؟ هذا رحمة ابو العوض. منيح جملتيني، دخلها عليك غلط. مو بدك يعني ما احلمش في عوض يا صابر. قوم من وجهك قوم. يلا يابا يلا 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 يلا، سهل سهل سهل. مع السلامة، الله معك، يعطيكم العافية. يعطيك العافية. شو بتسوي؟ طلع علي اشوف. هذا شكله حفيظ العوض. اطلع برا اطلع برا اطلع اطلع يخرب بيتك. شكرا. مبسوط؟ زبطناها. برافو عليك. صابر؟ ايوه يا صابر. هلا عوض، فوت فوت. السلام عليكم. هلا يعطيك العافية. هلا هلا، شو بتسوي؟ هدوك عمالي بلقط شوية كرز عشان الضيف المهم اللي بده يجي عندنا. يا زلمة حدا بضيف الضيف المهم هيك فواكه زي هذه؟ يا زلمة عيب عليك عيب. روق وروقها، المثل بيقول على قد فراشك مد جريك. لا، المثل بيقول الواحد بيقدم قيمته. من وين؟ ما نفلس على الاخير، ما قبضناش الا اذا بتديني. لا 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 يا حبيبي، سد الاول بتاخذ الثاني. ها روح روح نط على السوق المركزي، روح جيب لك هيك بوكس فواكه جديدة مرتبة طازة يا زلمة، مش امسك. صابر يلا اشوف، هاي كويت لك الجاكيت الجديد، هات ايدك اشوف. هذا الجاكيت المميز، ها للمسؤول المميز تبعك. الله يرضى عليك. ما قلت لي مين هو هذا المسؤول؟ ضيف مهم. يا وشو يعني ضيف مهم؟ مين يعني؟ الوزير. الوزير بنفسه؟ معالي الوزير بده يشرفني عندي على البيت يا هنية. يا الوزير بذاته جاي عنا على الدار، يا ما شاء الله، والله صرت وتصورت يا هنية. أيوة أنا قليل، هذه بدها تترخ بالتاريخ. ما شاء الله. وزير يزور مواطن. هلقيت لما بيجي انت بتقعدي غاد، ومعالي بيقعد هان. أيوة. وانا بقعد جنبه. كويس. هو بيقعد اول شيء، بعدين انا وياك بنقعد مع بعض. بدون الاه، بدون الاه، عشان انا اعرف احكي. بعدين شوف انا كيف بدي استقبله. طيب ها. اول ما بفوت معاليه في خلقتي هذا بستقبله، برحب فيه. انت بتكوني واقفة. ايوه ايوه قاعد، شفتي قاعد؟ افتدى المكان، هلقيت انا مع بعض. قلنا بدون الاه. يا ساتر. السلام عليكم. يا هلا يا عوض، اهلا وسهلا. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. اقعد يا اقعد. اهلا يا بني، تفضل تفضل تفضل. بس وقف. خير؟ شو هذا يا صابر؟ بدينا نوسخ في الكنبيات. حقك علينا، حقك علينا. اقعد يا اقعد. تفضلوا يا ميت، اهلا وسهلا. يا الله. اهلا وسهلا. هيك مضبط الدار ما شاء الله. ولا ولا وهيك مش مقصر. شو هذا اللي جايبه؟ هذا موز رحاوي. رحاوي يا زلمة، رحاوي محلي وبتضلك محلي. انا يوم بقى يجيني هالوزراء وهالمسؤولين وهالمدراء بقيت اجيب لهم ما لذ وطاب، فواكه استوائيه ومش استوائيه. خليك على الرحاوي. وبلا مؤاخذة هذه الصورة شو بتسوي هان؟ صورة المرحوم لازم في صدر الدار في استقبال المسؤول. ما تاخذناش، انا حطيتها هون عشان يشوفها معاليه وهو داخل. ايوه ايوه ايوه، يلا يلا باخذكش، ما انت لسه في بداية التعلم. اهلا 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 اهلا، تفضلوا تفضلوا يا ميت، اهلا وسهلا، تفضلوا تفضلوا تفضلوا. هلا نورت. هلا. تفضلي يا بنيتي، تفضلي تفضلي. اهلا وسهلا اهلا وسهلا يا ميت، اهلا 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 اهلا. وعليكم السلام، تفضل يا بني، خذ اقعد يا بني، اهلا وسهلا. هلا هلا. هلقيت بوصل، هلقيت بوصل يا ميت، اهلا وسهلا، شرفتونا. يا صابر. اهلا وسهلا. ما قلت ليش انه هو هذا الضيف المهم؟ ضيف مهم. على كل انا محضر الطلب تبعي. ان شاء الله. اهلا وسهلا. ايوه ايوه. انا بقول شو رايك ترن له رنه هيك سريعة، خليه هو يرجع لك. معك حق. تردش عليها، اتصل فيه، عيب، زلمة مهم هذا. حاضر، خلينا نستعجل بس. شوف وين صار. دروقي. ايوه رن رن. ان شاء الله. الو. ايوه ايوه خليني معك. ايوه انا معك. ايوه انا صابر صابر. ايوه اللي المراسل اللي عندكم في الوزارة. الجديد الجديد الجديد، تذكرتني؟ احنا عمالنا نستنى فيك، يا تتاخرش علينا. طليب على ولاياك، لنا يومين عمالنا بنحضر، والموز الاستوائي قصد الرحاوي هيو جاهز. اهلا وسهلا، بانتظاركم. جاي ولا مش جاي؟ على وصول، على وصول، على وصول. مش تنهلكوا لما يوصل واحد واحد، مش كل واحد نحكي مع بعض. يلا. ان شاء الله هلا بوصل. هات نشوف شو طلبات العالم. هلقيت افرض انا الضيف المهم، بدي اشوف انت كيف بدك تقوم وتسلم عليه. اشوف فرجيني. قوم يلا قوم. يخرب بيتك، مش تشفط، مش تشفط. فضحتني، عثرت علي. صابر، بقول لك روك على اولادي شوي شوي، فضحتنا. تفضل. يا اخويا صابر، انا بدي منك طلب، ان تحكي لي مع المسؤول انه يعطيني تحويله لهالبنت لحبيبتي على المستشفى. ان شاء الله، توكل على الله. تفضل يا استاذ. بالله عليك يا عمي يا صابر، بس بدي منك طلب واحد، تحكي للضيف المهم تبعك، بدي بس يجيب لي فيزا اسافر واهج برا هالبلد، لاني زهقت منها وزهقت من العيشة هاي. بدك تهج؟ ان شاء الله بتهج. تفضل يا استاذ. قول يابا، قول شو طلبك؟ انا صار لي سنتين متخرج، بس اذا بتدبر لي وظيفة. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله، توكل على الله. قوم يابا، عبين ما يجي الضيف لف لك لفه، ضيف الجماعة. يلا. قوم بتجربك كسر ايديك، كلف لك لفه طيب يوصل الضيف. طور روحك انت وياه، طور روحك يا جماعة الخير، مالكم بصلتكم محروقة. رن له اخر مرة. أنا بديش ارن له، هلقيت موسى قال رن له، رن له، ضلنا نرن للزلمة. تعال اسمع يابا، مش تخجل لما يجي الضيف المهم تطلب طلبك بكل عين قوية. ها انت عند عمك صابر، فاهم؟ الله يرضى عليك. هي وصل، هي وصل، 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 وصل. هي وصل، وصل. هلا يا هلا بشوفير الوزير، يا هلا بشوفير الوزير، يا مرحب، يا مرحب. صابر. ايوه. ايوه، هاي شوفير الوزير. أيوة. وين الوزير؟ ما هو شوفير الوزير هذا هو الضيف المهم. يعني فيش ليها وزير. انا عمالي بتكتك، اليوم عزمت شوفير الوزير، بعده بعزم المرافق، بعده بعزم الوزير وبصير في جيبتي الصغيرة. يا زلمة لك اسبوع مزهقنا عشان شوفير الوزير. شوفير الوزير؟ هذا هو الضيف المهم يا صابر. قوم قوم يابا، لملم لي الكنبيات والحقني. قوم هات هالكنبيات والحقني. تعالوا تعالوا، خليك انت مع ضيفك المهم. قال شوفير الوزير قال. يابا قوم قوم يابا قوم. صابر، الله لا يعطيك العافية بعد هالمرة، صار لي أسبوع، الله لا يعطيك العافية، كلبت الدار فوقاني تحتاني فوقاني تحتاني، عشان شو؟ عشان شقفة شوفير للوزير. اقعد هان، انا بدي افرجيك ها وين بدي اقعد، محل الوزير. يا هلا بالضيف ضيف الله، يا هلا بالضيف ضيف الله، يا هلا ضيف الله. شباب يا خلاص. شو بديش حدا من الحارة يعرف.